خوتنا السلام عليكم، كيف مزيان؟ يعني كيديروا مع الصحة، نتوما بخير، ديروا مع الوقت مزيان. كنشكركم بزاف على المتابعة، غير وغيبنا عليكم، الله يدير الخير للجميع. الفاجئة من عنده تشوفوا معنا الأثمنة ديال الحمام اخوتي. نتواجدوا في مدينة فاس، سوق باب الكيسة، التاريخ هو 12/1/2023. الله يسخر للجميع. خويا هاد الحميمات شحال بجوج هنايا؟ كل حاجة وثمنها. هاد النحاسيين جوجه ولا؟ الذكر مع ديك الطفليه وديك الجغربيه وديك الذكر. هذيك الذكر، هذاك السطلي مع ديك الطفليه شحال دايرين؟ هذا هو ديك الطفليه معاهم ياك؟ اللي بجوج اللي ملاقين اللي ملاقين. شحال هذوك الجوج الصالح هذوك؟ شي 80 درهم. 80 درهم. والله دابا طاير. دابا الغرابة 12. دابا هادو الطريق ياك؟ صافي انا شي واحد الدري بغا شي وحده. شي حاجة زوينة. سير هو رخيص هادشي. بلايك رخاصين. رخاصين. راك عارف كل حاجة. وجوج ديال الشفاخه هادي 350. 350 درهم. الله يسخر الجميع. شي حاجة زوينة خوتي. 350 درهم. 7000 ريال. الله يسخر اخوتي. عطيني ديك النمرة ديالك اخو 496 93 95 38 13. اتصلوا بها اخوتي اللي بغى شي حاجة مرحبا به. تشوفوا معنا الوجه ديال هادو حميمات تبارك الله نادرين. الله يسخر تبارك الله. هذا شنو سميتو استاذ؟ فريزي. فريزي فريزي لونطو. شحال دايرة الجويجه هادو؟ 500 درهم. 300 درهم. الله يسخر. ها؟ 500 درهم. الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير. ويشوفوا معنا دوك البخاري اخوتي، حاجة مليحة. وليدات غير فريخات ما شاء الله. فريخات هادو زوينة ما شاء الله، اللهم بارك. شحال العموم هادو؟ 900 درهم. بخاري شي حاجة زوينة، شي حاجة d'origine داكشي، ماشي زعما اللعب ولا شي حاجة، داكشي زوين. تبارك الله ما شاء الله. الله يسخر، الله يجيب التيسير. حتى دوك الطويرات ديالك هادوك؟ ديال الافريقيا. الطويرات اخويا شحال دايرين هادو الجويجه؟ 400 درهم الجوجه. الله يسخر، الله يجيب التيسير. خويا عطيني الرقم ديالك الله يسهل عليك. 06 22 92 04 12. اخوتي اللي بغى شي حاجة داخل المغرب وخارج المغرب تنشكركم بزاف، واللي بغى شي حاجة راه شي حاجة زوينة. البخاري هذا شي حاجة مليحة ناضيه. الله يسخر لك اخويا. عنده حمام الزينة بزايد، راه عنده بزايد تبارك الله. اتصلوا به اخوتي، راه راجل صادق ان شاء الله بحول الله. والله يسخر لك اخويا، الله يجيب لك التيسير، الله يعاونكم اخويا. واخا نشوف اخويا اما حميمات اخوتي، هنايا كاين طويرات موجودين اخويا. هنا السيد هذا دايما هنايا، راه دايما هنا موجود. اللي بغى عنده شي حاجة راه موجود دايما، عنده الاواني، عنده القفيزات، جميع القفوزه عنده هنايا. حتى ديال القفيزات زوينين، راهم قفيزات شي حاجة ناضيه، حاجة ديال الله يسخر. خويا شحال دايرين هاد القفوزه المرضي اخويا؟ الثمن ديال هاد القفوزه صاحبي 40 درهم اخويا، 40 درهم. الله يسخر الجميع. هادو العموم السلام عليكم، الله يعاونك. دايرة شحال هاد ذكر الله هنايا؟ هذا ذكر الله. هذا كريكر. كريكر وذكر الله كاين ياك؟ 200 درهم. كريكر؟ كريكر اللي 200 درهم. كريكر 200 درهم. وذكر الله شحال داير؟ ذكر الله 100 درهم. 100 درهم. كاين مليح. وهاد المندارين اخويا 735 درهم. هو عنده جميع زايد تبارك الله. الله يسخر. الله المندارين ما في راسو كاين زويون هو. ديكور فيه المندارين. خويا بشحال داك النميس؟ 16000 ريال. انتيوا هذيك ما شاء الله. وشنو زعما الدور ديالو هو النمس؟ يعني شنو تيدير؟ ياك تيصيدوا به قنيه كلشي. دابا هذا كيتصيد هذه تسديها كتقبض بها ما شاء الله. الله يسخر. شحال قلتي لي مدريسيا؟ شحال قلتي لي الثمن ديالها؟ وعطيني الرقم ديال التليفون ديالك. عندك شي ياك؟ الله يسخر. تقريبا تحط صاحبي يعطيها لاي حميمين. السلام عليكم. هذيك الجوجه اليماني شحال دايرة؟ اخويا الجوجه اليماني دايرة هذه 60 درهم. 60 درهم. الله يسخر. ديك اللطافه اللي بويض هادو شحال دايرين؟ هادو دايرين اخويا 70 درهم. 70 درهم اليماني 70 درهم. الله يسخر اخو. عندك شي جوجه مزيانه؟ شحال هاد الجوجه؟ خينيسي هادو لا سيفيانوس؟ خليك سيفيانوس. هز ديك النتوازه، هز ديك النتوازه. ما ممكن يتحط الذكر هنا فوق يطير يا تبارك الله ما شاء الله. الله يسخر. ذكر مزيان ما شاء الله. وريها له، وريها. ذكر زوين هذا. شحال تقول بهاد الجوجه؟ 200 درهم. 200 درهم بوحدو 3000 ريال. الله يسخر. حطو غير هنايا، هنا هنا حطو ما تخاف. راني شفتو تبارك الله ما شاء الله. الله يسخر ما شاء الله. الله يسخر. ما تحطوش فوق يديك. وين تبارك الله الصغير. عندك يز، عندك 3000 ريال كنزمي. هذا سيفيانوس. عرفتو سيفيانوس؟ سيفيانوس مزيان. هذاك الدكير شحال اخاي هشام؟ شحال هذا تتقول فيه هذا؟ 1000 ريال. ضارب شي طريق ولا؟ مفتوح لهنا. مفتوح لهنا المسيرة. ما بغينا اللي عنده الشارع. هذا عنده 3 بريات وهضر مع السيمير. هضر مع انت. قول اخي هشام هذا شنو عنده؟ قول اخي هشام هذاك شنو عنده؟ هذاك ضارب شي حاجة هذاك؟ عنده 3 بريات اخويا ميلود. 3 بريات تبارك الله ما شاء الله. الله يسخر. الله يجيب التيسير. داكشي زوين ان شاء الله. شحال الثمن ديالو؟ تباع اخويا ميلود. الله يسخر اخويا. الله يجيب التيسير اخي هشام. اللهم بارك. هذا راه خويا هشام مبلي تبارك الله ما شاء الله. الله يسخر. وهذا السي عبد الاله تا هو معروف على الصعيد الفاس، الصعيد المغربي تا هو معروف شوية. الله يسخر. واخا العزيز خويا السلام عليكم. الله يعاونك اخويا. شحال ديك الجويجه اخويا؟ هذا صغير هذاك 250. 250 كنتي هذاك. الله يسخر اخويا. الله يسترك. الله. وهاد الطويرات هادو شحال الواحد هادو؟ الطويرات شحال الواحد؟ الطويرات دايرين 7000. 7000 3500 الفردية. الله يسخر اخويا. الله يجيب التيسير. الله يجيب لكم. شحال داك المقينين؟ 170 درهم الطميم. 170 وداوي ياك؟ داوي. ماشي خلوي هذا، مربي مزيان. ديال الخفيف. 170 ياك؟ الله يسخر اخويا. دابا هذا شرينا بلا شريتو 170 درهم. صافي انا صحابني ديالك تتبيعو بغيت الرقم ديالك. انا اللي ديتو. الله يسخر. خويا السلام عليكم. شحال ديك الجويجه اخويا؟ شحال هاد الجويجه؟ 400 درهم بوحديتها بلا قفز. ما عطاوك فيها والو ياك؟ الله يسخر اخويا. الله يجزيك. تعطيني الرقم ديالك عليا ربما يعيط لك شي واحد. قول لي 0693 15 1. الله يجيب التيسير. انتم سمعتوا الرقم، اللي بغى شي حاجة يعيط. والله يجيب التيسير. قنوات هادو زوينين. يسخر اخويا. باب الكيسة. يسخر. مدينة فاس العتيقة خوتي، تراث بالمغرب ان شاء الله. الله يسخر. هادو لا ذكروا انتوا شحال تيديروا الجوجه؟ هادو ذكروا انتوا شحال هادو فراخ وقع. هادو فراخ ديال فراخ شحال دايرين؟ عندهم شي 6 شهور واجدين. شحال دايرين الثمن ديالهم؟ الثمن نساوي الذكوره شحال دايرين الثمن ديالهم؟ داير 2400. 2400 نساوي؟ حتى هما 2400 واجدين دابا. واجدين. واجدين. اللوين ديالهم زوين. زوين. بغيتي نجمل معاك خذهم كامل. الله يسخر. واحد مرحبا. ها هو خوتي راه تيبيع جملة، لا بغى شي واحد ديالو عنده عندك في الدار ياك؟ واخا خو عطينا الرقم ديالك اخو. قيد. قول لي 0688 0688 12 12 30 16. انتم اخوتي اتصلوا بي راه بغى يبيع هادشي قرجه. الله يسخر لك اخويا. تقريبا.